السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى ان شاء الله يوصلكم هذا الفيديو يلقاكم بصحة جيده. اليوم ان شاء الله غادي نصايب معكم واحد البانكيك كيجي رائع وكيجيك 22 حبه. كي كتشوفوا معايا كيجي هشيش وكيجي بنين بزاف بزاف. غادي نحتاجو المقادير. هنايا عندي جوج بيضات، عندي واحد المعلقة صغيرة ديال ال vanille، عندي رشه ديال الملح، عندي جوج معالق كبار ديال سنيده. هنا غادي نضيف جوج معالق كبار ديال الزبدة دائبه، وغادي نزيد جوج كيسان ديال اللبن. هذا هو السر نتاعهم باش يجيو لك بانكيك خفاف. وغادي نضيفوا معلقه صغيرة ديال خميره الحلويات، وغادي نضيفوا عليهم جوج كيسان ديال الدقيق، وغادي نخلط الخليط مزيان. هنا بعد ما سخنت لينا المقله مزيان غادي نرجعوه يطيب.